مرحبا، أنا الدكتورة سمية طوالبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. اليوم رح أحكي لكم عن أسباب السعال الجاف. طبعا لحتى نميز أو نفهم إيش يعني السعال الجاف عن السعال يعني النوع الآخر. السعال الجاف هو بصير عند المريض جحة بس يعني بدون بلغم أو إفرازات مخاطية. السعال الآخر اللي بيرافقها إنه مع الجحة بيكون في عنا بلغم. طبعا من أهم أسباب السعال الجاف اللي هي ممكن يكون عند المريض تحسس ناتج عن مواد في الجو، بيتحسس إلها المريض، بصير عنده تحسس أو تهيج في القصبات الهوائية. هذا التهيج بصير عندنا رد فعل من القصبات الهوائية للمادة المحسسة، فبينتج عنه سعال جاف. من الأسباب الأخرى أمراض معينة مثل السل، ولكن هاي الأمراض هي من النادر حدوثها نظرا لتواجد المطاعيم، واللي يعني المريض بياخذ المطعوم من الصغر، فنادر جدا إنه وجود هاي الأمراض. من الأسباب الأخرى الربو أو التحسس القصبات الهوائية اللي ممكن يصير عند الأطفال أو الكبار البالغين. طبعا عند الأطفال بيرافق السعال الجاف ضيق في التنفس، زائد إنه ممكن يصير عندنا صوت صفير في صدر الطفل عند الفحص. عند الكبار نفس الأعراض، هي عبارة عن أعراض متلازمة مع بعض. طبعا السبب الرئيسي هو بيكون صار عندنا تضيق في القصبة الهوائية، فبالتالي ال reaction لهذا التضيق هو عبارة عن سعال. طبعا السعال الآخر اللي بيرافقه بلغم أسبابه أخرى كتير، مثل الالتهاب البكتيري في القصبات الهوائية أو في الحنجرة أو في الرئتين، ممكن ينتج مع السعال عندنا بلغم أو إفرازات مخاطية. طبعا كتير مهم هذا السؤال، إنه هل أنت المريض بيشكي من سعال جاف أو مع بلغم؟ طبعا إحنا فيها موسم الشتاء هلأ حاليا، وبتكثر عندنا حالات ال H1N1. طبعا من المميزات أو من أعراض الالتهاب ال H1N1 هو سعال جاف بيرافقه استفراغ وارتفاع درجة حرارة عالية. كتير في مرضى، طبعا إنه إحنا عنا كتير أنواع من الفيروسات اللي ممكن تؤدي إنه يصير في عنا التهاب في المجاري التنفسية العلوية، فضروري كتير نميز الالتهاب ال H1N1 عن باقي الفيروسات اللي بتسبب هذا النوع من الالتهاب. طبعا حكينا من أهم مميزات هو السعال الجاف زائد ارتفاع عالي في درجات الحرارة، ممكن إنها تتعدى 40، ما بتنخفض مع الخافضات الحرارة، برافقها استفراغ وهزوء أو هزل بجسم المريض أو ضعف بشكل عام. الأعراض الأخرى للالتهابات الفيروسية اللي بتصيب الجهاز التنفسي العلوي، بيكون في عنا سيلان عند المريض من الأنف، مخاط، سعال مع بلغم، درجة الحرارة ممكن إنها توصل لغاية 38.5، أكثر من هيك ما بتتعدى. الأعراض طبعا بتزول خلال 3 ل 5 أيام، ما بتستمر عند المريض، وعلاجها طبعا مختلف تماما عن علاج ال H1N1. فنصيحتي إنه لأي مريض في فصل الشتاء، إن ناخذ المطعوم، مطعوم ال H1N1 ضروري جدا بداية فصل الشتاء في بداية شهر 10 لحتى يقينا من التعرض لهاي الفيروسات، لأنه هي كل سنة عم تتطور وعم يظهر عنا أنواع جديدة من الفيروسات. فنصيحتنا إنه ناخذ المطعوم، وألف سلامة لكل الناس.